Hi، السلام عليكم، كيف حالكم؟ نموت على هذا واسمه سكوبيدو، هايل. سيدرا قالت لي عطيني، عضت لي نصه. السلام عليكم، واش راكم؟ كيف حالكم؟ نستناكم تطلعوا l'équipe ومن بعد نبداو نهضروا. نطلع في l'ascenseur، on sait jamais يطفى ال live ولا on sait jamais يطفى ال live. أوقع. واش راكم؟ كيف حالكم؟ Hi، how are you؟ نستناكم برك تطلعوا نهضروا. كيفاه الجو عندكم؟ كيفاه الاحوال؟ كيفاه كاش سخانه كاش؟ حنا شوية البرده والريح، دوك نخرج برا تسمعوا الزف تاع الريح. ان شاء الله ما يديرونجيكمش، ان شاء الله لا يديرونجيكم. Ça va جارتي؟ من اين انت؟ انت امراة جميلة، شكرا. انا من الجزائر. اهلا، راكي هايلة. واش اسمك؟ اسمي سامية. وعليكم السلام، كيفكم؟ صحتكم؟ وعليكم السلام، اهلا فاروق. جماعة بارطاجيونا ال live دقيقة نبداو نحكي ونقصروا. انا راح نتمشى. ها يما العزيزة، الصباح ما خرجتش، رحت برك ديت سيدغا. سيدغا، سمحوا لي، كاين بعض الناس علقوا لي قالوا لي اسمها سيدرا ولا سيدغا. اسمها سيدرا، ولفت نقولها سيدغا، راني نقولها سيدغا. ايا وهذا ما كان. عاودت دخلت ديتها la crèche، عاودت دخلت، كانت عندي حضرت حصة قلت لكم بلي انا نقري en ligne. درت حصة مجانية en ligne، وبعدين رقدت ايلين. انا نعطيكم الملخص. بعدين سنيت راجلي جا وراني خرجت. وهذا ما كان البارح. وقتاش منين داك نقعد نقرا les messages تاعكم، نلقى واحد التعليقات trop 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 bizarres تاع شغل. على بالكم شنو شغل صنفت؟ ديروا لنا شوية جماجم please. قلت لكم صنفت العباد، كاين بعض المتابعين كل واحد ال catégorie تاعو. اني في الطريق تاع الفيديوهات جماعة، نستناهم غير جازو كاع الفيديوهات باش نقطع. خا ما حبوش يخلصوا اليوم. اها السنة هذه voilà، دوكا نقدر نقطع. OK، قلت لكم كاين واحد ال catégorie تاع الناس. كاين بعض ال catégorie تاع الناس normal، الناس هكذا عاديين، الناس يقصروا يضحكوا. كاين واحد ال catégorie يحب يقرعج على les détails، يحب يقرعج بصفة عامة normal. هذاك اللي يحب يقرعج حاجة عادية normal، يحب يسال، يحب يعرف، تقدر انت تجاوبه، تقدر تقول له هذا امر شخصي ما نجاوبكش. كاين واحد ال catégorie الجايح، انا pour moi c'est un genre grave جايح. وشنو هو هذاك le genre؟ هذاك le genre اللي شغل يحوس لك ال défaut باش يدير لك commentaire عيان. طريق مخصصة ايه هنا للدراجات bien sûr. شوفوا دقيقة، كاين هنايا طريق تاع دراجات، هنا تاع المشاة، ومنا تاع الطوموبيلات. فهمتوني l'équipe؟ قلت لكم كاين واحد ال catégorie شغل يحوس لك ال défaut، même يكون ماشي défaut يحب يكريه défaut، ويجي هنا مخلوع يخلع في روحو ويطرطق عليا. دوك نهضر لكم واحد الحاجة، واحد البنادم، وهذا الموضوع ما شفتوش غير خطره، يعني شفتوها ثاني واحد الخطرة واحدة اخرى. واحد البنادم انا نحسها ماشي normal. واش دارت لي؟ واش كتبت لي؟ على راكي تاكلي في الشمينغوم. شفتوا كما درت لكم ال vlog تاع البارح، شغل كي بديت ناكل شمينغوم. شوفوا دير في بالك مليح، كل ما نوض انا الشمينغوم ما يخلصش من داري، وكل ما نروح نقضي نشري الشمينغوم. Chewing-gum déjà اصلا راجلي يشريه. Chewing-gum اللي رانا نشروه بالك اكثر منك انت اللي راكي اكثر من اللحم اللي راكي تاكلي في دارك. اولا هذه الحاجة الاولى. استنى نكمل الايس كريم تاعي ونكمل. قالت لي c'est زعما كتبت لي en français. حنا تاعنا كي يحبوا عندهم واحد العقده، كي يحب ينحي العقدة زعما هو معقد déjà، عنده the inferiority complex. What does mean the inferiority complex؟ معناتها معقد من عمره. واحد يشوف خير زعما هذه البنادم كي تشوف انسان خير منها تبدا تهدر بالفرنسي باش تبين باللي زعما هي ثان fort. هي au fond عندها the inferiority complex، عندها واحد ال complexe باللي الناس خير منها، تحب تبين روحها باللي هي خير من الناس. هذه كاين هذا le genre. جماعة ديروا الجماجم، كاين هذا le genre. حبيبتي ما شوفي هذيك تاع زعما عاد روحها هي مربيه، واش تقول لي زعما شغل ما كيش مربيه تاكلي chewing-gum. تي راكي بعقلك ولا راكي في العصر الجاهلي ولا راكي في العصر التخلف؟ نندب على chewing-gum. واي شوفي سناني، شتي chewing-gum اللي كتهضري لي عليه؟ شوفي سناني، كي تشوفي سناني لا انت في قلت لها كيما انت لا راكي في دوارك انتوما chewing-gum تشوفوه عياقه، تشوفوه عياقه وتشوفوه زعما واحد ماشي مربي ياكل chewing-gum ولا. انا شوفوا علاش حرام ايه تالموا حيوانات والتخلف مازال قاس لهم في راسهم ومازالوا يشوفوا هذيك les détails الجايحين. اولتها من فوائد ال chewing-gum، انا مانيش ناكل لك chewing-gum تاعك تاع تاكلي باش يطيحوا سنانك. اولتها ناكل chewing-gum صحي جدا، فهمتي؟ اني ناكل فيه على جال صحتي. اولتها لما كيش عارفه chewing-gum ينقي لك سنانك. ثانيتها ال chewing-gum ما يخليش الروائح، اذا كان فمك يكذب عليك. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، ملي راني مازال ما كاين، والله ما نكذبش عليكم، صادفت ناس اقسم بالله العلي العظيم بعيد عليه متر وتشم الريحة تاع سنانو. الا انت راكي تشوفي في روحك باللي ما الانسان اللي ياكل chewing-gum ماشي مربي، انا غير قولي عليا ماشي مربيه، انا غير قولي عليا ماشي مربيه وما تقولي ليش ما نقدرش نوقف قدامك ونهضر معاك. هي ها وين حيوان من الحيوانات اللي قالت لك ال chewing-gum. يا ودي مانيش جايبه معايا، راني دوكا ناكل في ال chewing-gum ونطرطق لك البنابل كاع. روحي عقلية تاع السوشيال ميديا، الناس هكا راهي تاكل في ال chewing-gum على جال النظافة تاع فمها. ال chewing-gum يقتل البكتيريا اللي في فمك. الاخر تجي تقول لك قلة التربيه، على قلة التربية. شوفي نهار اللي تتلف لك كاع في التربية روحي ليا انا، نهار اللي تتلف لك كاع يتك في التحضر والثقافة تاع الناس وانسان educated روحي ليا عندي انا. شوفي اولتها خارجه من عائلة الحمد لله يا ربي، عائلة تربوية 100%، عائلة تربوية 100%. بابا ويما، بابا ما نروحش بعيد، ما نروح لا لخوالي لا عمومي لا جدودي لا والو، ما نروح لا جدودي لا عوامي. الوالدين تاوعي دايين la retraite في التعليم، هذه الاولى حاجة. انايا استاذه لغة انجليزية، هذه الثانية. انتوما شغل خلات كاع يتك رحتو كاع لهذيك الجيحه، خليتو الناس اللي راهي تسب، خليتو الناس اللي راهي تطيح، خليتو الناس اللي جايين عند سامية كي ما صابتش كاع les défauts، ما صابتش كاع ديك الحاجة، ما صابتني نسب، ما قالت لك chewing-gum قلة التربية. كي من نيتك ولا راكي عايشه في، راكي عايشه مانيش عارفه من راكي عايشه. كولي chewing-gum وكل واحد حر، ناكل chewing-gum يا اخي، مانيش نشرب ولا راني نهلك، خلينا ما نشرب هذيك حاجة حرام، راني ناكل في حاجة اللي تهلك لي صحتي. تعرفي صحتي خير مني انتي ولا انا نعرف صحتك خير منك؟ قالت لك احتراما صافي تاكلي ما كي تاكلي chewing-gum ما تاكلوش في ال live. وعلاه ال live راني داخله الجامع. سقسيك حاجة، ال live كي راني دايراتو راني داخله الجامع، ال live اللي راني دايراتو راني راح نديرو مع مدير عمل تاعي، زعما المديري ولا. سقموا روحكم، سقموا. انت مش راكي تاكلي الشمينغوم، راكي تاكلي اللحم الحلوف وجاتك تشوفي لين في الشمينغوم تاعي. شوية ارتاقي. إيه والله ما تقلقت انا، غير شغل لا راني حايره، اني حيره في التفكير، وراه مازال قديم التفكير اللي مازال يخمي لك في الشمينغوم. انا راكم مدوخيني هذا الاشخاص، اقسم بالله راهم مدوخيني. مش ما يقول لي يرحم بابك، عباد كيما نتوما الجزائر وراح دير، واش راح دير بيكم؟ عيا ويصلحوا، الله غالب. راكي غاية لاباس؟ والله الحمد لله. شمينغوم اخي ودي شمينغوم ناكلو صباح وعشيه، فهمت؟ اقعد انت تعس دركا انت يرحم. قال لك شوف الانسان انتقدوا في اي حاجه، ما تنتقدوش في الماكله، لانه الماكلة اذواق. هذه الاولى نهضروا على الماكله. عباك لو كان واحد تنتقده تقول له انت، حنا كيما ذاك يقولوا ما تعرفش تاكل، تركب مخك ولا راك normal؟ تقول له ما تعرفش تاكل، كيف هذا تقول له انت ما تعرفش تاكل؟ دركا انت كرشو ولا كرشك؟ انت قلبك يهوى ولا هو قلبه يهوى؟ شوية ترفعوا، عرفوا تقصروا، وانتم تقولوا هذوك راح يديروا حمله ويواسوا، راح يديروا حمله وش يقولوا؟ يسينياليو الصفحات. اقسم بالله غير انتم تبغاهم وانتم تموتوا عليهم، وانتم هذوك اللي طيحوا. لا لا خلينا، كاين هذيك يتكلاشاو فيما بعضاهم هكذا normal، داخله في l'ambiance تاع les réseaux sociaux. كاين اللي هذوك يسبوا معرين ارواحهم، وبنتك تتفرج فيها واختك تتفرج فيها، ما فمك ما نحلش. انا حره. فاروق الله ينورك خويا، ويدزوا معاهم كاع كيما راهم، يدز كاع. قال لك تاكلي في الشمينغوم، تمهبول. عيت نخمم، عيت ندخلها في راسي، ما حبش تدخل. راني نتخيل في روحي بلي انا نروح نقول واحد انت راك تاكل في الشمينغوم. نتخيل ولا واحد راهو ياكل برا، واحد راهو شاد ساندويتش وياكل برا، ثاني نقول له ماشي مربي واقيل. حابة نفهم، نشوف واحد راهو ياكل حاكم ساندويتش وياكل برا، نقول له ماشي مربي. احنا في الجزائر ولا غير يقولوها، يشوفوا زعما كاش واحد يا بنادم. ان شاء الله ندير لكم كاش نهار فيديو، ان شاء الله ندير لكم فيديو يلي إيه والله تكسر لهم سنانك، اقسم بالله. نوري لكم هنا لابس costume حطه من الفوق، كيما يقول لك مش عارفه وما لبسهاش، حاكم ساندويتش تاعو رايح، tellement عاطين قيمة للوقت. والناس كي تخزر فيه مش تخمم فيا، ودي هذا حوجي، هذا راه ياكل برا في الزنقه، هذا ما عندوش الوقت باش يقعد في ال restaurant وياكل، راهو ياكل في ساندويتش يجري باش يدخل يخدم. والله ما نديرهم في بالي. حي حي حي، قالت لك ما ديريهمش، ما نديرهمش كاع في بالي. اخر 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 ما يهمني المناظر الايجابية لفرنسا. كيفاش المناظر الايجابية؟ والله ما لا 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 فاروق، والله ما تقلق، ما تامن حسرة تقلق. كملت انا وياه، ولكن نحب نرد لهم، نحب نقول لك علاه نحب نرد لهم، باش يفيقوا لرواحهم، باش يفيقوا لرواحهم بلي الناس تافونسي، وانت مازلت تعس في شمينغوم ومازلت تعس في الاخر. صح كاين بزاف الناس اللي تبروفوكي، كيما راني معاك ننتقدك، راني معاك ننتقدك في طريقه الكلام تاعك، راني معاك انتقد على روحك، تنتقد déjà اللبسه وما عندكش الحق تنتقد فيها. لا لا، في هذه الحالة تقول لي سامو هذيك والله ما جاتك شابه، سامو لو كان غير تبدليها. بصح باش تقول ما تعرفيش تلبسي وما تعرفيش ديري، هنا لو صافي على حساب هذوك العقليات تاعنا تاع الجزائر اللي يقرعجوا على الاخر، كي يجوا شايفين الناس هنا لابسين يهبلوا، يقول لك هذو ما همش لابسين وهذو ما همش دايرين. هذو شوية be open minded. قلت لها خليك من هذيك الجياحه، قلت لها هذيك الطفلة، قلت لها خليك من هذيك الجياحه وكبري عقلك. النقد الايجابي والله غير avec grand plaisir. ماذا بيا انا نشوف ناس اللي تصحح لي اخطائي باش انا نحسن في روحي، في المظهر تاعي، نحسن في كلامي، فهمتوا؟ باش نعرف باللي الجمهور اللي راهو معايا، الناس اللي راهم يتبعوا فيا، واش يحبوا واش ما يحبوش. لكن السب والشتم، اي voilà، السب والشتم لا لا، السمعي من الاذن والله غير ما على بالي بهم. عيسى خويا حي عليك، لو كان دير لهم حسابهم. وانا اللي يزيد يقول لي كاش حاجة هكذا، يقول لي علاه ديري هكا وما ديرش، نقول له خلصني وندير لك غوستوك، كاش مشكل؟ انا جيت باش نعيش حياتي ولا نعيش حياتك؟ والله العظيم ما الله يهدينا ويهديهم ويهدي كاع الناس وصاي. وخلاص. واش راح نقول لك؟ جايين يتبهلوا علينا، يتبهلوا، يتمهبلوا علينا. واش بناتك؟ والله غير الحمد لله لاباس، ça va، نقولوا راهم ملاح. اي اي اي، وعندنا الريح صامت، شغل بارد شوي. بارا با با با، نوريكم وراني بدكم تشوفون وينكم. eh oui، انا هنا اتمشى. امين يا رب العالمين، اللهم امين اجمعين. voilà جماعه، هنا كيما عندك ال passage piéton، كيما تصيبش ال feu قطع normal، كي تصيب ال feu سنة سنة الاخرى. وهنا يحبس لك بالسيف، هنا يحبس لك بالسيف يحبس. العام اللي فات، لا، الصيف اللي قبله، رحت ال vacances لفرنسا، اقسم بالله، شوف، رحت لل sud، رحت لمونبولي، والله ما يحبسوا لك، قسما بالله ما يحبس لك. غير شفت الطريق فرغت. هنا لا لا، هنا ما تخزر la gauche la droite، تقطع direct، يحبس بالسيف عليه. بصح هنا في الحدود تاع فرنسا اللي معانا هنا ثاني يحبسوا يحبسوا. صراحة ما نعرف لا نصيبوها مغلوقه طريق منا ولا مفتوحه. هذيك خلاص منها مغلوقه، اي مغلوقه toujours. Tu es agréable صابرينا، ميرسي صابرينا حبيبتي، الله ينورك يا الزينه، الله يعيشك. انا نقصروا على، شوف، انا ما نقدرش نقول على هذاك الانسان، ما نقدرش ما نسال حتى واحد. بصح كيما انا ما نسال حتى واحد، الناس ثاني ما يسالوش الاخرين. خويا عيش لعمرك، الله يسهل عليه. انت ربي دارك رسول، ربي دار لنا الرسول صلى الله عليه وسلم ما كانش يروح يخبطهم على يديهم، يوصلهم الاخر واش كاين وخلاص. نبعث لك السيرة الذاتية لابني للعمل بمؤسسه ال électronique master deux، ولكن شكرا جزيلا. كيف تبحثي لي ال CV وانا علاه انا عندي شركه؟ كيف زعما؟ انا ما نقدر نديش، ما نقدر ندي. وخو وليدك وين راه؟ راهو هنايا، راهو في الجزائر. فهميني اختي، قولي لي تحبوا نبداو نخدموا، ما كاش مشكل جماعه. اللي حاب نسقسي له على كاش حاجة هنايا، اللي حاب نشري له كاش ماركه، بصح خلصوني جماعه. ماشي انا، باش نكون صريحه معاكم، ما نقدرش، انا ما نقدرش نروح ندير لكم زعما حاجة ونقول لكم في سبيل الله. لا لا، الا كانت عندك كش معلومة ولا نمدها لكم، الا كان عندي كاش site ولا نعطيه لكم. بصح باش ن déplacer جماعة ولا نعيط في التليفون، قلتها لكم ديك النهار، ولا جماعة ما نقدرش ندير لكم هكذا مجاني. ديروا في بالكم باللي راني مع ولادي، فهمتم؟ كاش مشكل في الجزائر. راهو في الجزائر، حب يجي هنايا. بصح شكون قال لك باللي هنايا في الجزائر راهم يدخلوا الخدامين هنايا؟ ما كاش منها، والله ما على بالي انا، هذه ما سمحتش بها. يا العسيله يسلمك، اهلا عزيز. شوفوا هنا اغلبيه، شوفوا كاينه حاجه، اغلبية الناس دراري صغار يخرجوا، الرجال هما اللي يخرجوا ولادهم يلعبوا. شوف هذيك الزين، شو هذيك الزينه، شو هذيك الزين، تقول لي هبل. يما الريح راه بزاف. هذه هي يا جماعه، هذه هي. eh oui، انا موالف في الماء، وكي البرد ما كاش الماء bien sûr. سيدرا هذه غيبه، ايه والله غير شوية انا كي نكون زعما مشغولة ولا نغيب. يا الله يا مولانا يا العزيز، نروحوا منا هكذا ولا نستنى تشوف نروح هكذا؟ خلي نروح منا خير. مساء الفل يا ست، شكرا. eh oui، ايوا كيف الجو عندكم؟ كاش سخانه كاش برد؟ احكولي. ما كاش كاع اللي كتب لي يا سامو الحالة راهي عندنا سخونه. حنا عندنا جو ربيعي بامتياز. وشنو هذيك البرودة شوية ça dérange والله. يا الله، الزول جيجي الزول، مرحبا وسهلا. شوفوا عندنا واش يسموه ال facteur. جماعة ال facteur. بالنسبة لل facteur، كيش تتفكرت ال facteur عنده par exemple زعما facteur جاي في الحي الفلاني، عنده زعما ما باليش انا 10 باطيمات، 20 باطيمه يخدمها for example، زعما مثلا كل يوم لازم يجوز، عنده كل يوم وقت محدد، مثلا عنده في وسط النهار، عنده في الصباح، عنده l'après-midi، كل جهة وقتاش يديرها. زعما نقولوا 10 باطيمات ولا يديرهم على 10 تاع الصباح، لازم يروح ليهم بين 10 و 12، ولا عندهم حتى ال facteur عنده وقت محدد. كيما انايا، انا وين الاخر شفتي les machines تاع الاخر نينا؟ يا ودي هذوك les machines انا وداو لي عقلي، نكذب عليك. شفتوا هذوك les machines تاع الخياطه؟ بزاف شابين بزاف، بصح الله يبارك. شتو الرخيصة فيهم كاع؟ شحال صبنا هذيك الرخيصه؟ 3000 ولا 1500 نسيت. بصح شتي حبيبتي، لازم تخدمي بها بالميكرو. شتي هذيك لازم، شفت اي les machines هذه، هذوك les machines قلت لك تبروغرامي، مثلا ترسمي انتيا ولا تطلعي كاش رسم ولا تخرج لك la broderie تماك مليحة هذيك اللي يخدموها، و la broderie يديروها في جميع انواع الاقمشه. زعما شتي كيما هذيك اللي موريناها في الجين، تحبي ترسمي في الجين، تحبي ترسمي في الحرير، تحبي ترسمي في اي نوع من الاقمشه. بزاف fort، بزاف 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 fort. وشنو غاليين ما شاء الله عليهم. شتو هذيك تاع 10 mille، 10 mille، 200 مليون، اكثر من 200 مليون. هذيك راهي اكثر من 200 مليون. بصح وحده اللي يكون عندها راس مال ومعوله تخدم ولا معوله، فهمتوا؟ 200 وصنع سويسري، وهنا اصلا la Suisse معروفة بالجودة العالية جدا جدا جدا. l'électroménager، الامورات تاع l'électroménager، الامور هذو les machines، خاطر la Suisse هنا معروفة بالاخر، معروفة بالدقه. كي نقول لك سوايع سوايع كاع امورات دقيقه، حاجة صغيره. يخدموا ثاني سلاح جماعه، هنا كاين اللي ما على بالهمش، يخدموا for example مثلا يخدموا اسمه الرصاص هذاك الصغير. على بالكم باللي اول رصاصة هذيك اللولبيه، يقولوا لها اللولبيه جماعه، هذيك اللي خاطش علاه بكري الرصاصات كانوا هذوك اللي يجوا هكذا قباله تعواج ال trajectoire تاعها. بصح هما سويسري اللي اخترع اول رصاصة هذيك اللي تجي لولبيه، كي يعطيها كي القناص هذاك، فهمتوا؟ كي يضربها زعما في هذيك الطوموبيل تجي في هذيك الطوموبيل. صافي، هنا يخدموا الدقة بزاف ومعروف عليهم الدقة يعني العالية عالميا في هذوك الامورات تاع المصريين. صعب لي ما فهمتش، مش معناها السهل بس السفر الى سويسرا. وعليكم السلام، مرحبا بكم كامل. سمحتي، انا الدولي عقلي، الدولي عقلي، الدولي عقلي، الدولي عقلي. شوية غاليين، بصح وحده اللي تكون ما نعرف اللي يكون عندها شوية دراهم. كاين نسا شاطرات، والله العظيم غير كاين نسا ورجال شاطرين، نستعرف بهم، نستعرف بهم تاع الصح. يخدموا، ينشطوا، يخبوا دراهم باش يكبروا المشروع تاعهم. على بالك قال لك اليهود علاش معروفين في التجاره؟ جماعه، اليهود علاش ناجحين في التجارة وعلاش مرفهين؟ عندهم واحد الخريطه، قال لك عندهم الخريطة تاع المثلث. هذه الخريطة تاع المثلث عند اليهود يا جماعه، قال لك عندهم زعما النقطه الاولى la police يصرعوا. قال لك الخطة الاولى، اما عندهم دراهم ينخدموا، عندهم جزء تاع دراهم راهو في la banque ما يتوشش، وعندهم جزء للمشاريع الجديدة ويدوروا في الخدمة تاعهم، ويدوروا في الخدمة تاعهم. تطيح وحده، وحده ترفد وحده هكذا. استنى ال feu يواسي. باين كاش حرك داير dégâts. لا لا اوه لا لا، انا كاش ما در يا ودي الحراق ما يجوش كاع عليه، ما يجوش كاع عليه la police. هادو اللي راهم لابسين غير ال civil يحكموه، غير ال civil يصيدوه في بلاصتو. سقسي ايوب اكيد خويا اكيد، لما جاوبتك انا يجاوبونا الجماعة اللي راهو يجاوبوك الجماعة اللي راهم معانا. سمحتوا هنا ال civil ويلي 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 ما كاش. شوفوا ديروا في بالكم باللي ما كاش بوس، ما كاش ترام، ما كاش طريق، ما كاش arrêt هنا محطوطه، ما كاش magasin ما فيهاش la police civile. كاع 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 اكثر la police. علاش يقول لك فيها الامن بزاف؟ La sécurité هنا تاع الاخر، على خاطر ال civil جتكم وحاجه واحدة اخرى عندهم، نوع اخر من la police، نوع اخر. جماعة البياعه قلت لكم عليها، البياعه البياعه. بصح البياعه رافده البلاد. شغل واحد يشوف دركا نتايا ولا غير هذه، على بالك بلي هذه الواحد يبيع، هذه ثقافه. حنا رانا حنا يقول لك بياع، او بياع فرنسا. لا لا، واحد غلط في حق بلادو. انا شفت واحد يكسر في طوموبيل، واحد يكسر في الدار، يعيط في التليفون، على خاطر راني نحمي في نفسي. خطره اخرى نطيح في موقف كيما هذا. اختي لازم تخدمي وتخدمي وتخدمي عقلك، الله ينورك نينا، و باش يكون مدخول تستفادي منه وتغيري بيه. والله غير هذه هي. وشوفوا جماعه، دركا ولات ايضا بزاف les réseaux. عندك صفحة فيسبوك ديريها تجارية اختي، ديريها تجارية وكبري الخدمة تاعك ووري المنتوج تاعك. فهمتيني؟ ولاو الناس اصلا يدوا بزاف من الانترنت، والله العظيم. Oh my God، نبغي ندير هذا الابيض، نموت عليه. فهمتوني؟ خدمي شطاري وما تعجزيش، والمراة ولا الراجل ما تعجزش وما تتكبرش على الخدمه، تتكبرش عليها، عمرك ما تكبر عليها. شوف كاين الخدمه، كاين زعما هكا تقول نقول لكم حاجه، العام اللي فات ولا العام اللي قبله داروا واحد الروبورتاج هنا في النشرات على Suisse، في الاخبار، يهضروا على واحد écrivain. تعرفوا واش معناتها écrivain؟ معناتها كاتب روائي. تخيلوا كاتب الروايات يا جماعه، واش يدير ثاني؟ واش يدير؟ قولوا لي. اقسم بالله غير يخدم نظاف وعادي ويهدر و normal، ويقول لهم انا وعندي هكذا وعندي هكذا وعندي هكذا. ايه ben oui، الناس تخدم تخدم. علاش؟ تقول لك هذيك راني ندير بها التاويل. كاين ثاني واحد ذكي يخدم حاجة طايحه، ما على باليش انا، وحاجه ما ماشي طايحه، ما كان حتى خدمة طايحه. شوف الخدمة اللي تدخل لك الدراهم مهما كانت، خلينا من المحرمات هذوك، ما تهضروش عليهم، ما تدخلوليش في هذاك الموضوع تاع الاخر. شوف اي خدمة تدخل لك الفلوس، اعرف دير لها انت قيمة تاعها وافتخر بها. كاين اللي يخدم خدمة طايحة على مستواه، على niveau تاعو، باش يديرها pont ينتقل للخدمة اللي راهو يحلم بها، ولا ينتقل للمشروع، يدير المشروع تاعو. وكاين لا لا، كاين اللي عاجز وعنده الافكار وعنده كل شيء، بصح ما يحبش يكسر راسه ويبقى يخدم في حاجة اللي تاليه. كل واحد وكيفاش، كل واحد وكيفاش. وكاين اللي شاطرين يخبوا، يطموا الدراهم، ماشي باش يروحوا يحوسوا، ماشي باش ياكلوه، ماشي باش ياكلوا في les restaurants. راهو هذه الامور تاع التحواس وامور تاع les restaurants وامور تاع الحطه زعما شيك وكل شيء، راهو اجلها الى وقت اخر. راهو يخدم هذيك الخدمة باش شوف راني نخدم هنا انا، لازم ندير هدف باش نخدم هنا، كي نلحق هنا من بعد كندير الامور تاع التحواس وكلش. عادل مرحبا بك، كيف حالك؟ انا ادريس من المغرب، تحية ناس المغرب، bien sûr، مرحبا بكم، مرحبا بكم ناس المغرب. اوف عيت عيت من الهضره، انا ثرثاره شوي، انا ثرثاره جدا. هذه هي، نهبط للجزائر ان شاء الله وندودرو في الجزائر. اوف نيفي راهو يسيل من البرد، انفي يسيل من البرد. الناس عندهم الوقت يروحوا يدوروا sport، يجروا. قدك خدمة صغيرة بترو جيج صح، ويخدم عقله ويكبرها bien sûr، وتكون مشروع ناجح مستمر. شوفوا كاينه حاجة الاستمرار، كاين زوج حوايج والله العظيم، زوج حوايج والله غير ينجحوكم، زوج ماشي غير تنجح تولي في الاخر. عندك الاستمرارية في حاجة واحدة، والاشهار بزاف. الاشهار، شوف الاشهار والاستمرارية هذو هما الزوج، والله غير ينجحوك. اكيد حتكون عندك ال métier وتكون عندك شوية راس المال باش تبدا. اكيد انت يا شغل انت زعما نجاره، انت نجاره ما تعرف فيها والو وتروح الاخر، لا لا بعدا non، لازم الحاجة هذيك تكون تعرفها. وقلت لك الاشهار والاخر، الاشهار. الاشهار والمداومه. وعليكم السلام فايز كريم. والمداومة والمداومة والمداومه، وهذه هي. مرحبا بك في الجزائر، الله يسلمك. ان شاء الله نجي نضرب تحويسات في l'Algérie، نجي ندودر شوية في الجزائر، وهذا ما كان et c'est tout وخلاص، وانتهى الامر وانتهت الحكايه. شحال راه ال billet تاع الطيارة طالع كيما في اسبانيا؟ هذا العام غالي على العام اللي فات. والله ما على بالي بالنسبة للعام اللي فات ولا aucune idée. والله احنا انا ما على باليش. احنا بالنسبة لينا حنايا هذا العام احسن من العام اللي فات، هذا العام احسن من العام اللي فات. نشفى العام اللي فات اللي كريتها وحدي. الياس السلام عليكم. انا اشتغل في دبي والراتب تاعي 4000 اورو، حبيت نشتغل في سويسرا. الراتب تاعك 4000 اورو، كل ما انت نقعد ليه نقعد راني مع المسلمين. بصح انا هنا في سويسرا لازم تكون بكواغطاك وكل شيء. هنا حنا في جنيف عندنا ال salaire de base يدير 4300، 4300 francs. هذه 4300 francs، تدبر راسك، شوف انت واش يساعدك. مليحة ما شاء الله عليك الياس، 4000 اورو هايلة كاع، والله غير ما شاء الله. شوف انت واش يساعدك، انا ما على باليش، انا ما على باليش واش راح تواسي. فايز كريم عليك تضحك خويا، خويا على راك تضحك خويا. ايوي هذه في ايفيردون. انتي يا Rose de Sable، Rose de Sable، انتي يا اللي حليتي فمك على الشمينغوم، راني عارفه عقبتك عقبتك وربي جابك عندي، صح ولا ماشي صح؟ قولي تشوفي Rose de Sable، Rose de Sable ماشي انتي اللي قلتي لي على راكي تاكلي في الشمينغوم؟ قولي. خسارة ما عنديش الشمينغوم، كان راني كليت لك 5 هنا في فمك، درك في 5 ونمضغ فيهم. عندها 5004. هتجاوبيني Rose de Sable، قولي لي ماشي انت اللي قلتي لي على الشمينغوم؟ انتيا راني شافيه عليك التعليق de toute façon مازال mais التصويره ما عرفتش est-ce que انتي ولا لا. لا قولي لو كان جيت من نريح لثم bien sûr. مساء الورد والفل. لا لا اختي مانيش انا، بالك نفس الاسم والله غير شفيت لها، اسمها Rose de Sable، اسمها Rose de Sable هذيك اللي كانت تهضر. سمحي لي عن بالي انتي كانت تنتقد في الشمينغوم، خلاص ولا كاع الانتقادات تنتقد في الشمينغوم. يا قلبي يا قلبي، كنا كان جيت في بلاصة تبون ولا غير نقي لكم جدكم بالواحد، قاعد يدير لكم test تاع العقلية. اي كون جيت كيما تبون ندير ال test تاع العقلية في كل بلديه. نقول لل maire دير لهم test تاع العقلية، كيسيب عقلية تاعو هكا ما تصلح ما تجيب فايده للمجتمع، تواسي له الرحمة تاعو، يصلح له الرحمة تاعو. هذه هي. المهم l'équipe انا نخليكم، بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة. Thank you very much. نتلاقاو ان شاء الله في live اخر، في ملتقى اخر تاع خير ان شاء الله. هيا bye، نحبكم ونموت عليكم.